السلام ومرحبا بكم في فيديو جديد اولا فلوق جديد على القناه ديالي. الا كنتي اول مره كتشوفني في هذا الفيديو هذا ما تنساش تضغط على لو بوطون سابوني ولا زر سبسكرايب اولا زر الاحمر سميوه كيف ما بغيتو. دونك اليوم صراحه توحشت ندير هكا فلوق روتين عاديه نهار معايا ولا ما عرفتش الصراحه شنو غادي نسميه، ولكن شحال هادي ما درت اون فيديو هكا معايا اون جورني في الدار في 4 ديال العشيه. الصباح خدمت مع 6 ديال الصباح، دابا راني ساليت الخدمه ديالي. كيعجبني هذا الشيفت هذا باسكو كنكون مساليه بكري وكيبقى ليا لارجومون لو طون انني ندير اللي بغيت. دونك اليوم نهار الاثنين الويكاند دوزتو عند لي بو بارون في الرباط، وفاش مشيت للرباط خرجت مع ما بيل سور ميغا مول، واخا انا ما عنديش صراحه مع ميغا مول بزاف كيجيني مقناط وما فيه ما يدار. جو في ان تو بتي تور تما وخديت شي حاجه ومشيت عاوتاني الفيرجين. ضروري فاش نكون راجعه كندوز الفيرجين حيت ديجا زعما ديجا قريب لي بو بارون تما، ضروري ما كنمشي، ضروري طليله ضروري. الفيرجين صراحه كيعجبني باسكو فيه بزاف ديال لي مارك وفيه بزاف ديال لو شوا بارابور الماكياج، وحنايا البنات داكشي اللي عزيز علينا. بالريف المهم اليوم والبارح فاش جيت، دونك البارح سيتي شنو البارح الحد فوالا. الوغ البارح فاش كنت جايه دزت على لي بارون ديالي في خميسات نشوفهم حتى هما شي شويه، عاد جيت في حالاتي المكناس. وفاش مشيت الخميسات لقيت ماما تبارك الله حتى هي ماشي من الحاجزين، كانت هنايا في خميسه في مكناس. تبعتوا معايا شويه، كانت في مكناس وحتى هي الا في شي شويه لي ماغازان، ولقيتها شاريه 2 ساك من بارفوا. قلت لها فين كاينه بارفوا؟ قالت لي راه كاينه كارفور ديال اللي كاين في حمريه اللي حدا لو ستاد. وانا هاد كارفور مشيت ليه، ماشي ما مشيتش ليه، مي مشى ليا من بالي كاريمون فاش جيت سكنت هنايا في مكناس. قلت جيت فاش جيت قبل ما ندوز للدار ديريكتومون مشيت للكنيشه، مشيت للكارفور. دونك صراحه لقيت فيه بزاف ديال لي مارك، كاينه بارفوا كاينه فلور مار ديامونتين، كاين مينيزو. المهم عجبني صراحه بزاف حيت انا جيتي توجور فيكسي على مرجان اللي كاين في حي مرجان اللي حدايا. وهذا سي ان تري بون اندروا صراحه اللي فيه بزاف ديال لو شوا حتى هو، وبارفوا كبيره. المهم تقديت كيلكو تروك هما اللي غادي نبدا لكم بهم. وفاش وصلت للدار لقيت واحد الكولي وصلني، دونك جوبونس غادي نبدا به اللي ديجا فرتكتو، ولكن مازال ما عرفتش شنو فيه لداخل، ما حليتوش، قلت نحلو معاكم ما عرفتش. المهم ديك لا كوريوزيتي اللي فينا حنا البنات. المهم هو جاي بحال هكا في الخميشه، حليت غير هذا الكارطون ديالو. دونك سي لا مارك سوفي، جو بونس كو فو كونيسي ديجا هاد لا مارك هادي ديال لي اكسسوار. كيجي فيه هاد لو ساشي هذا اللي باقي مسدود فوالا، وكيجي معاه لو سيرتيفيكا ديال لاكسسوار. دونك فيه لي زانفورماسيون ديالي وداك تقريبا داكشي كله. المهم عاقله على الموديل اللي خديت، شي لاصق مزيان. المهم كيجي مغلف مزيان هاد لي بول هادو باش ما يتهرس، ما يبقى ليه حتى شي حاجه في لو ترونسبور، سورتو كو لا مارك ني با زعما ماشي مغربيه، كتجي من لترونجي. دونك صابري واقيلا واحد 20 جور بحال هكاك باش وصلني. الوغ اول حاجه كيجي معاه هاد لي سوي هذا، و فوالا ها هو الاكسسوار اللي كومونديت كيجي في هاد الخميشه هادي. دونك انا غادي نحلو، جيسبر يكون كيبان لكم وفهمتوا شنو هو. alors بعدا سي دو روز جولد كو جي شوازي، و لي لتر حيت سي بيرسوناليزي كديروا فيهم نتوما اللي بغيتو. انا جي شوازي او ميليو درت لا لتر ا، وفي الجنيبات درت جي على لي زينيسياتيف ديال سميتي وكنيتي جي سي، و ا سي لينيسياتيف ديال لو برينون ديال راجلي. وحتى في الشكل ديالها جات غزاله بزاف، جي ادوري صراحه. عندهم بزاف ديال لو شوا، عندهم بزاف ديال لي زاكسسوار وبزاف ديال لي كادو ا اوفرير، سورتو باسكو داكشي عندهم بيرسوناليزي، سوا في لي باغ سوا في لي شين سوا في لي مونطر. كديروا دي فوتو ديالكم السميات ديالكم، داكشي صراحه رائع عندهم. وعندهم دي بواطي ا اوفرير حتى هما في لي كادو. المهم داكشي زوين مع لو سان فالونتين راه قرب وكلشي. دونك عندي لكم ان كود برومو كو جي نيغوسي بيان سور بور فو، سي موان 15% في اي ارتيكل اختاريتو من لو سيت ديالهم. كاع لي زانفورماسيون لو سيت ou le code promo ou l'article هذا براسو غادي نخليه لكم en barre d'infos. ça reste à savoir la qualité صراحه، واش هادشي غادي يكحل ولا غيحمار ولا. المهم تيقول لك زعما انه مشلل بالذهب الحمار وداك التخربيق وداك الشيء. المهم قريت عليه شي شويه وكيعطيوك معاه لو سيرتيفيكا ديالو وكلشي كيجي بيان امبالي وكلشي وهذا. و اون بليس سي بيرسوناليزي، يعني كديري فيه داكشي اللي بغيتي. فاش خديت لكم ميغا مول مشيت اورلوجيو، هاد لا مارك هادي راه كاينه في ولا هاد لو ماغازان بلوزو كاين في ميغا مول ديال لي مونطر، راه كاين كيبيع بزاف ديال لي مونطر، غيس، بولو، غوتشي
كلشي عندهم. الوغ انا خديت ان تو بيتي كادو لراجلي منها من لا مارك دانييل ويلينغتون. الوغ جو بونس كو راكم ديجا كتعرفوا هاد لا مارك هادي. دونك خديت ليه اون مونطر مشى دايرها سومون الخدمه. ما فهمتش شنو قال لي راه شي عمره غنلقاها هنايا. Bref, je vais essayer de vous laisser la photo ديالها ولا une toute petite vidéo هو لابسها في يدي غادي نخليها لكم هنايا كيلكو بار. المهم زوينه وهذاك لو ستيل كان محمق لي بزاف سورتو كو بحال ديالو زعما سي سون ستيل لا سامبليسيتي ما فيهاش قوه لي ديتاي وداكشي سورتو كو ما عندوش مع داك التخربيق بزاف دونك عجباتو ايتو. وهذا الموديل هذا سي ان موديل اللي يقدروا يديروه البنات وكم يقدروا يديروه الاولاد. ولو بري زعما سيتي ما كانش في صراحه بروموسيون. لو بري ديال لو سيت ديالهم وكلشي. دونك دانييل ويلينغتون راه سي كونو زعما تقدروا تقلبوا sur leur site ولا راكي ولاو دابا لي ماغازان كيديروها بزاف ديال لي مونطر. الوغ من فيرجين شنو خديت؟ اول حاجه غادي نبدا بها هو هذا لو فون دو تان. هاد لا فيرسيون الجديده اللي خرجوا ديال لو فون دو تان جي ادوري صراحه. كنت ديجا خديت لونتيستار اللي عقلتو كنت وريتو لكم. سي لو ميني فورما بحال وليدو صغير. دونك سي فوتوكوبي هو نيس. واللي عجبني بزاف سي كو شوفوا لو فون دو تان كيفاش داير بحال لونتيستار. دونك داير بحال هكا ما كتحتاجيش ديري اون بومب يعني من هنا لوجهك نيشان. سي ايجينيك عجبني بزاف صراحه. دونك هذا خديتو 150 درهم وخديت لا تانت اف 10. دونك من لا مارك بيس جي بري هاد لو فيرني هذا جيسبر يكون كيبان لكم. سي ان فيرني عادي 25 درهم. خديت لا كولور بلونش هي اللي دايره هاد هنايا في ضفيراتي. سوف كو درتها هاد الصباح هذا. ومهم هنايا الا بان لكم ضفاري راه دايره دو كوش وغادي يبان لكم واحد الضريبه هنايا ديجا تقشرات. جاني بحال لو فيرني لي ترو فراجيل ولا خاصني نزيد اون تروازيام كوش ما عرفت الصراحه. مي مازال غادي نعطيه اون اوتر شونس. دونك ابري خديت ان كونتور دي ليفر اي ان روج ا ليفر اللي كنسواتشي لكم دابا من لا مارك كاتريس. فوالا لا كولور. دونك هو اللي دايره اصلا فمي مي سواتشيتو باش تبان لكم لا كولور احسن باسكو جو بونس كو لا لوميير دار با في وجهي بزاف وكنبان شي شويه بيضاء. دونك الوغ هذا خديتو من لا مارك كاتريس ولو روج ا ليفر حتى هو سي لا ريفيرونس 100 من لا مارك كاتريس اوسي. دونك لا كولور اللي جوست سوبر. خاصكم تعرفوا انني انا سمراء وما كنحملش لي روج ا ليفر غوز. ما كيعجبونيش لي روج ا ليفر غوز كيجيني ما كيجيش معايا نهائيا في وجهي وما عرفتش كيبيني. المهم جيم با اي حاجه في الغوز في فمي ما كتعجبنيش. الوغ كو هاد لا كولور هادي بالضبط كتزيد تبرز ليا زعما الملامح ديالي وكتجي زوينه مع لا طانت ديالي. السمرات جو سي كو بزاف ديال البنات السمرات غادي يكونوا انهم حتى هما عندهم نفس الراي ديالي في لا كولور غوز في شواربهم. جو فو كونساي صراحه هاد لا كولور جربوها وردوا ليا باسكو فين ما كنت كنديرها كاع البنات اللي كيشوفوني كيقولوا لي زعما سي كي ريفيرونس ايتو. وكانت واحد لا كوبينا موا حماقت على لو روج ا ليفر اي دوكو عطيتو لها اي دوبي بريسك كنقلب على ديك لا كولور. دونك البارح فاش كنت فيرجين لقيتها دونك جي با ايزيتي ا مومون انني ما ناخذهاش صافي. وخديت دونك هاد لا كومبينيزون. انا بارفوا هاد لي روج هاد لي كونتور دي ليفر كنديرهم بوحدهم حيت كيعجبني داك ليفي مات في شواربي. سورتو لو ماكياج مات كيعجبني لا مارك. بارفوا جبت واحد لاكسيسوار اللي هما سو سون دي بوكل دوري كي سون تري توندونس. جو بونس كو راكم غتكونوا عرفتوني علاش كنهضر. راه بزاف ديال لي بلوغوز ولاو كيديروا هاد لو ستيل ديال لي بوكل دوري هكا مات اولا ليوبار افي مات زويونين بزاف. دونك هادو كانوا ب 59 درهم وانا نورمالمون جو ديفي لي بايي ا 29 درهم. دونك فاش هزيتهم وغادا لاكيس غادا باش خلصت 29 درهم ولا كيسير قالت لي راه زادوا نقصوا فيهم دونك تو با بايي جوست 19 درهم و جيتي تري كونطونط. بارفوا نيت خديت اون مونطر هادي لا بواط ديالها دونك كيجيو بحال هكا. كانت عندي واحد لا مونطر من بارفوا اللي بقات ليا 3 ans ويمكن شي دو فوا باش بدلت ليها الحجره وتا دابا يمكن ليا نبدل ليها الحجره صافي كو لو موديل ما بقاش عاجبني بزاف. جو فو كونساي فيفمون لي مونطر ديال بارفوا واعرين زعما رابور كاليتي بري. الا كنتو كتقلبوا على شي حاجه رخيصه و ميم طون صباره وزوينه سي بارفوا. الوغ انا خديت هاد لو ستيل هذا في لا كولور روز جولد لا ميم كولور ديال لاشي اللي وصلتني ديال سوفيل. الوغ لو ديتاي اللي عجبني فيها سي كو هاد السميطه ديالها هادي سي ا بو بري ان فيت لو ميم موديل ديال راجلي. واللي زاد عجبني فيها اكثر سي كو فيها داك لو ديتاي ديال الخريطه
لداخل. دونك سي سامبل، وهذا لو روز جولد ديما كيجي مع سميمرات ان بو ديسكري، يعني ما كيضربش على الشعب بزاف بحال لو دوغي. صافي دونك كانوا هادو هما لي زاشات ديالي ديال هاد لو ويكاند هذا، وداكشي اللي توصلت به من سوفيل. سي تو. دونك جيسبر يكونوا ينالوا الاعجاب ديالكم. خليو لي الاراء ديالكم في لي كومونتير باسكو هادشي كيهمني بزاف راه كيعجبنا. هكا نتحدثوا حنايا البنات، لا هادي زوينه، هادي خايبه، هادي ما جات، هادي جات. دونك ما فيها باس، تخليو لي الاراء ديالكم و جو كونت ان شاء الله نجاوبكم. او لا راه جو بريبار ديجا. البارح كتبت كاع لي كيسيون اللي طرحتوا عليا باسكو جو فوزي ديجا بوستي واحد لو بوست في يوتيوب وفي انستغرام قلت لكم سولوني لي كيسيون اللي بغيتو، باسكو غادي ندير فيديو افاكو ان شاء الله قريب بزاف. و جو بونس غادي تكون من مورا هذا لو فلوغ هذا. وبالمناسبه اللي عندها شي كيسيون، حيت كاين بزاف ديال البنات ما عندهمش انستغرام، خليوهم ليا في لي كومونتير. اي حاجه بغيتو تعرفوها عليا خليوها ليا في لي كومونتير باش نجاوبكم دقه واحده ان شاء الله. حيت العائله كبرات وبزاف ديال الناس مازال ما عارفينش عليا بزاف ديال الحوايج، وهذه طريقه اننا نتقربوا مع بعضياتنا اكثر واكثر ان شاء الله. الوغ دونك انا غادي نوض نمشي للغدا، واخا راه مشى الحال على الغدا. جو بونس راكم ديجا حفتوا لي سيستيم ديالي، ما كنتغداش حتى كيجي راجلي حيت كنفطر مزيان وكناخذ واحد لا كولاسيون. دونك غادي ندير طويجين ديال الكفته، ولكن افون البارح تقديت اللحم وداك التخربيق درتو في كونجيلاتور وخرجت الصباح لا بيون داشي باش ديكونجلا. وواحد القفيفه عطاتني حماتي داكشي ديال الماكله نيت، وتقدينا الخضره وداكشي باقي كما هو كما انزل في الكوزينه. دونك عاد غادي نمشي نستفو ونشوف شنو ندير، نضرب الكوزينه شي شويه. دونك يلا معنا بركه بلا بلا ليتس جو. الوغ فوالا الكفته ديالي ديجا درت باش نطيبوها. هادشي الوغ فيلادلفيا باسكو كنحماق عليها، حيت حماتي وشيخي ديما كيمشيو للشمال، كيجيبوا لنا هادشي بيستاش نوا د كاجو وبيو، حيت كنحماق على هاد العصير ديال البيو. عقلتي على هاد البسكويت كان كيتباع جو بونس بدرهم ولا 2 دراهم فيه 4 تي كاطو. المهم راجلي كيحماق على هاد السقاطه وهادشي. هنايا الكركاع فيلادلفيا، وهنايا دي فروي عطاونا البنان و افوكا والليمون وداكشي. المهم هادشي كنستفو. وهنا مساكن عطاونا الزيت، ذوقونا من الزيت ديالهم. عطاونا بيدو فيه 5 يورو. عاد خصني نشوف نديرو في شي بلاصه ديال الزاج ونخبيه. وعطاتني هاد القرعه هادي حيت طيبت بها الصباح الشيشه داكشي باش خرجتها صافي. وحنايا البارح بلا ما نجبد صراحه هادشي فلفله مطيشه خيزو بطاطا والبصله صافي. دونك خديت داكشي فريمون لو نيسيسير باسكو الخضره الاولى كتخسر ليا بزاف صافي. دونك نستف هادشي وعاد نبدا نطيب الغديوه ديالنا ان شاء الله. هنا ندير شويه الملحه، شويه البزار،
شويه سكنجبير، شويه الكمون، بصله بودر، شويه الزعتر، جوج وريقات ديال سيدنا موسى، وغنحك واحد قولوا واحد طرسونس ديال الثومه باسكو هذه دري صغيور. صافي دونك غادي نخلي هاد المطيشه ديالي تقلى مزيان مع التوابل هذه، وغادي نمشي نتبل الكفيسه ديالي. غندير فيها الملحه بزار، شويه ديال التحميره، شويه ديال الزعتر، كمون وهذا والثومه بودر والبصله بودر. صافي دونك هذه غادي نخليها تنزل مزيان وتطلق ديك الميها ديالها فين غادي طيب باش تجيني سهله انني نعسها هكا بالفورشيط. جو بونس كو راني ديجا وريتكم هاد الوصفه، غير هو جو سيك بزاف الناس ما غاديش يرجعوا لي فلوق القدام. المهم راه كلشي كيعرف يطيب طاجين بالكفته، ولكن عارفه ان كاين مبتدئات وكاينين طلبه اللي كيعرف زعما يطيب هكا طاجين بالكفته والبيض، راه اسهل ما يكون يصابي هذه المرحله ويدوز لداكشي اللي جاي اللي ما عرفتوش انا براسي شنو هو. يكمل معايا النهار. المهم باش تفهموا شويه شنو كاين، الطاجين ديال الكفته طاب، باقي ما طرطقتش عليه البيض من الفوق باسكو برومييرمون ما عنديش، و دوزيامون زعما قلتي قرب رجع عاد نديرو هكا باش يبقى هكا يبقى سخون وكلشي. دونك دابا لقيتوني كان اكسبورتي لو فلوق ديال المرزوقه اللي غادي نحطو لكم اليوم ان شاء الله، وجاني شويه ديال الجوع خديت بوينينه. صافي دونك هي هذيك بما نقد انا لا مينياتور باسكو سا فا بروندر ان بو بلوس دو طون بما تاكسبورت عليا لا فيديو كلشي. صافي هادشي اللي كاين. دونك هادشي اللي كندير دابا بيد ما يجي راجلي نتغدى وعاد ابري جو روتروف. دونك جو فو دي تو دالور. رجعت معكم لبست البنوار حيت البرد بزاف. علاش تشعل الفران؟ ندير خبزه تيسخن. لا بلاش. المهم راجلي على طرول جاب معاه البيض والخبز. دونك غادي نكمل الطويجين ديالي درتو يسخن. صافي غادي نرمي عليه دوك البيضات ونمشيو ناكلوه. المود ديال البرد والحال ديال هاد الطويجين هذا نيت اللي قديت ناكلوه بالشهيوه ما شهيناكم. شوفوا من بعد الطاجين فريمون الحسناه تالمون جابنين والجوع البرد وكل شيء.
المهم انا لبست حويجاتي، درت هاد الكاشكول باسكو راكم عارفين البرد السم الكز ما بقاش نقولها لكم ديما. المهم كنا راه فيه البرد والريح، وسورتو هاد الجوايه ديال مرجان وسوبر مارشي مرجان نيت ما كاينش تما ديروا ولا شي حاجه دوكو الريح وديك الخرجه اللي كتخرجي تقدري زعما تمرضي فيها. المهم حنا غادي ندورو شي شويه تما في كيابي في اسواي كيكي ونضربو دوره في مرجان، ويا ربي نلقاو طاطو خيس باسكو تشهيتها. صافي هادشي اللي كاين. دونك نتلاقاكم من دابا شي شويه حتى طالق. المهم حنا وصلنا لاسواي كيكي واللي هي ها هنايا كاينه كيابي. حنا غادي نبداو اسواي كيكي وعاد ابخي ندخلو لكيابي. بعد زمن طويل ما غتفهموا حتى شي حاجه. اخر مره خليتكم في لو فلوغ جو بونس خليتكم في مرجان فاش مشيت ناخذ طارطو فريز. مشينا ما لقيناش طارطو فريز، خديت اون طارطو فخوي. المهم كانوا فيها لي فريز وداكشي سيتي با بون باسكو لي فخوي كانوا كونجليو كوم عارفين فاش كيخرجوا من كونجيلاتور وتيدوبو. وصلت للدار بدينا كنتفرجوا، بديت كنحس براسي ماشي هي هذيك فريمون. طحت واحد الطيحه ديال العاده، واحد النزله جاتني ما عمر في حياتي ما جاتني فريمون. انا تخلعت، راجلي تخلع، وراكم عارفين هاد لا بيريود كلشي في واتساب كلشي في هذيك لا بيريود نيت هاد لي دو جور باسكو دابا راه كنفيلم لكم ابري دو جور من هذاك لو فلوغ. ما درت حتى شي حاجه دو سبيسيال ابار الفراش والدار. صافي والمرض والدواء وتخلعنا سورتو داكشي ديال انفلونزا وهلا كيصيفط لك في واتساب ولا كيصيفط لك في فيسبوك. المهم داكشي بارتو فريمون دازت عليا الحمد لله. منين دازت طريفه وهادشي اللي كاين. والله يحفظكم وردوا البال لصحيحتكم. سبحان الله العظيم بحال حسيت بها دابا كنمونطي لو فلوغ واخر حاجه شفت قلتها كوم كوا زعما لابسه كاشكول وهذاك البرد خايفه اللي يضربني وداكشي. بغيف المهم دازت الطريفه، ولكن واخا هكاك مازال مدعدعه صراحه. كان بحال تترجع ليا وتنعاود نتوقد وتترجع ليا وتنعاود نتوقد. المهم وجهي راه بال ما تديوش عليه. جو في ان بان دويل باسكو شعري موسخ وما كنتش باغا ندوش باش ما نزيدش زعما على راسي وداكشي. دهنت ليه دابا ويل كوكو وفي لي غاسين درت ويل دكتور ويما. ما تديوش على هاد السخانه، ما تديوش على راسي، ما تديوش على حالتي. ولكن واخا هكاك ما يمكنش نخلي لكم لو فلوغ هكاك، ضروري ما نكلوتوريه معكم. و جو فولي اوسي نبارطاجي معكم كاع داكشي اللي خديت من مرجان. وفوقاش خرجت البارح فاش بديت كنحس براسي شي شويه مشيت لداك كارفور اللي هضرت لكم عليه اون دوزيام فوا. مشيت لمينيزو خديت شي تخربيق وخديت واحد لا باليت اللي اشاك فوا كنت كنمشي باش ناخذها كنلقاها اون ريبتور دو ستوك سوا فيرجين. المهم فين ما مشيت ما كنتش كنلقاها وداكشي، ولي كولور كانوا فيها محمقين وداكشي. غنوريكم دابا هاد داكشي كله اللي خديت. ومرجان صراحه ولاو كيجيبوا دي زارتيكل اللي زوينين بزاف ودي ديكوراسيون هكا زوينين، ولا عندهم صراحه دو تري بون بلون، ولا كيعجبني الحال عندهم ولي بري صراحه زوين. المهم واخا كاينين شي حوايج اللي كيبان لك فيهم لو بري طالع بارابور ليهم، وكاينين شي حوايج اللي كتقولي سا ميريت. بون بقاو معايا انا غنمشي دابا نوريكم لي زارتيكل اللي خديت. الوغ اول حاجه خديت خديت هاد لي موغ ديال قهوه ولا اتاي. خديت غير جوج. هاد لو ديزاين هذا عجبني هكا محفر بحال. المهم سي ان ستيل شي شويه اونيك وزويون افي مات. خديت جوج، واحد ليا واحد راجلي جوست بور الفطور ولي تيزان وداكشي. وخديت هاد القريعات ديال الزيت اللي عجبوني بزاف دوبي شحال هادي وانا كنقلب على شي قريعات يكونوا هكا المناظر ديالهم زوينين و اون ميم طون براتيك في لا كويزين. غادي تستغربوا شي شويه حيت خديت هاد لي دو كولور حيت ما غاديش يجيو مع هاد لا كويزين اللي عندي دابا، مي ابري غتعرفوا علاش خديت هاد لي دو كولور ان شاء الله باذن الله. الوغ هادي فيها ان في شي شويه ما تنقرب لكم، فيها شي شويه مات. هذه خايفه صراحه غير مع الزيت غتبقى تطب عليا، وهذه زوينه. المهم هاد لي كولور صراحه اللي عجبوني، وهذه كنت باغا ناخذ صراحه دو من هاد لا كولور. هذه ساعه ما بقاتش، كانت بقات هذه هي لا ديرنيير وخديت هذه. المهم انا جاوني هكا زوينين ولافيت ديالهم فيهم بحال هكا نقيطات صافي. الوغ ابري مشيت للكارفور اللي قلت لكم في فين في حمريه اللي حدا لو ستاد، ومشيت لبيوتي ساكسيس اللي حلات تما، وخديت enfin finally هاد لا باليت ديال ميك اب ريفولوشن. كنت غادي نحمق على هاد لا باليت هادي فوالا. الوغ هي كتجي على هاد الشكل هذا غزاله. وشوفوا ليا لي كولور،
شوفوا لي les couleurs, ils sont juste magnifiques. La pigmentation, on n'en parle pas. كديري الباسون كتحطها على عينيك فريمون واعره بزاف. جادور زعما اصلا لي باليت ديال ميك اب ريفولوشن الماكياج ديالهم واعر رابور كاليتي بري ديما كنقولها لكم وكنحماق عليه بزاف. ريسامون وليت كنجرب داك لو فون دو تان ديالهم اللي كنت وريتكم في الفلوغ. مازال صراحه ما شفتش لا تونو ديالو حيت مازال ما خرجتش به نهائيا. يلا جربته غير في الدار مي ابري غادي نقول لكم عليه اكثر واكثر ان شاء الله. ابري من مينيسو خديت هاد شنو غادي نسميوهم هاد المقيبطات هادو ديال الشعر فاش كنبغي نصايب شعري وداكشي ديما كنبقى نقلب على شي حاجه باش نشد بها. دونك هادو سي بلو براتيك وجاوني بروفيسيونيل. المهم هادي كانت ب 25 درهم بور لي بري. هاد لو مو كان واقيلا ب 20 درهم ولا 18 درهم وهادي وحده ب 35 درهم. لا باليت جو بونس شي 180 ولا شي حاجه بحال هكا في هاد لي زونفيرون. وخديت هاد لو سبراي ديال الحوايج وديال الفراش سورتو خديتو على ود لولي وعلى ود لي دغا وداكشي. المهم انا خديت كاندي فوالا كاندي ديال لي بونبون عندهم بزاف ديال لي سونتور. المهم انا خديت هادي سيتي تو صافي. دونك هادشي اللي كان بولا مشعله باش زعما تعطيني شي شويه ديال الضو باش نوريكم داكشي. مسداوش على الدار مرونه حالتي حاله وجهي با. المهم اليوم عاد غادي نمشي ان شاء الله للحمام نضربها بواحد التحميمه. دونك انستغرام ما تنساوش تتابعوني عليه. جيسبر ان هذا الفلوغ يكون نال الاعجاب ديالكم. جو سوي دو روتور في لي فلوغ ولي روتين جو سو كيعجبوكم بزاف حتى انا كيعجبني نتفرج فيهم. وما نعاودش لكم فاش كنت مريضه الفراش هادشي اللي كان كيواسيني غير يوتيوب صافي هادشي اللي كاين. دونك ما تنساوش انني كنبغيكم بزاف. الناس اللي مازال ما تابوناوش ما تنساوش تكليكوا على البوطون سابوني اولا سبسكرايب وصافي. نتلاقاكم من هنا لو فلوغ الجاي ان شاء الله اللي ديجا بديتو لكم اليوم. جو vous dis à la prochaine. Gros bisous. Ciao ciao.